هذه فكرة جديدة الخوت في اطار الزلزال ديال المغرب، ديال الحوز، ديال مراكش، ديال الجنوب الغرب، ديال كاع دوك المناطق، في اطار هذا الزلزال ديال المغرب. شكرا للمواطنين. البارح شكرت الدولة من ناحية القوات المسلحة الملكيه، الوقاية المدنيه، القوات المساعده، الدرك الملكي، الامن، السي الحموشي، الملك ديالنا الله يخليه لينا، جميع المساعدات. المواطنين راه كاين واحد الدواور اللي نظرا للجبال وصعوبة الطريق محبوسه، كاين مواطنين مساكن هما اللي حفروا، هما اللي قلبوا، هما اللي جبدوا الجثث، باقا الدولة ما وصلتش تما. في حين كنسمعوا انه شي بلايص حكا ما شفناش المقدم، ما شفناش القيد. فنتمنوا اعاده النظر، ومثال هادشي كامل نقوموا بالمحاسبه. دابا حنا خصنا نستمروا. شكرا يا مغاربه، الماكلة اللي صيفطتو، الحليب اللي صيفطتو، رايبي اللي صيفطتو، غا صيفطو. واخا كيقول لك لا الحليب كيخسر، حنا الخبز شاط لينا، بقاو تصيفطو. العسكر، الجيش الملكي، الدوله، الجمعيات صيفطوا الماكله، المواطنين كاع المغرب صيفطوا الماكله. تحية للجاليه المغربيه، تحية لاي غني، يا محسنين يا اغنياء. هذه فكرة جديده، انا مهدي خبره، الصفحة ديالي كنخترع هذه الفكره. داروها الاوروبيين في التسعينات مع البوسنة والهرسك في اطار الحرب، دوك المسلمين استضفوهم، عويناتهم خضرين على مزويناتهم، كل بيت فرنسي استضف جوج الناس، ثلاثة الناس. الحرب الاخيرة ديال اوكرانيا، اوروبا كاملة فرقوا على الاوكرانيين المتضررين. انا كنطالب بهذه الفكره، انا مهدي خبره كنعرض على ضحية وحده، حيت انا الدار ديالي في كازا غنقدر نستضيف انسان واحد. فاللي عنده شي بيت مغربي في كاع المدن المغربية الكبرى اللي ما تقاسش بالزلزال، وفي اي مدينة في المغرب ما تقاسش بالزلزال، نرحبوا بدوك الناس. واخا دابا القياطن وصلوا والخزين وصلوا، باقي ما وصلوش كاع البلايص، ما ساهلاش. الناس اليومين الاولى، السيمانة الاولى باتوا في الزنقة. هاد الناس خصهم حتى الحوايج، خاصهم الصابون، خاصهم التيد، النظافه. راه الناس فاش ضرب الزلزال راه خرجوا بحوايجهم، ودوك الحوايج هما اللي باقيين لابسين. c'est vrai حنا في هاد اللحظة ما كنشوفوش الحوايج والاستحمام، كنشوفوا الماكله. راه دوز يومين 3 ايام صعيب تبقى صايم، الماكلة ثم الماكلة ثم الماكله. ونتمناو هادشي يتسرع، لا من طرف الدولة ولا المواطنين ولا المحسنين. يا اغنياء، يا اغنياء، يا جالية مغربيه، يا محسنين، يا اي مغربي يقدر يساهم بدرهم، كملوا نبينوا ديما المغرب كرم كرم كرم، الاخوة بيناتنا، المسلمين، العرب، الامازيغ. تلقى جات مساكن في دوك المغرب العميق، الناس ديال الامازيغ اللي كيتشكاو ديما مساكن في الشتوى وفي الثلوجات وفي الجبال، 3 شهور كتحبس الطريق. هادشي راه ديما كاين، والدولة والملك يعاونوا كل عام، مؤسسة محمد الخامس، المالطات، الحوايج، المحسنين، الجمعيات، نوضوا كلنا نعرضوا عليهم. ريتما الدولة والملك قال لك غادي يبنيو لهم ديورهم، راه خاص الوقت، وفصل الشتاء على الابواب، و déjà دابا اللي الصيف قرب يخرج او خرج، باقي شوية سخون الحال، ودوك البلايص بالليل راه بارد الحال، راه يقدر بنادم يموت بالبرد. فلهذا ادعوكم جميعكم يا مغاربه، يا رجال، يا شرفاء، نعرضوا على الناس في ديورنا، دوك الناس اللي ماتوا لهم والديهم وولادهم، بقى واحد، 16 عائلة كل ما تبقى فيها واحد، الولاد ماتوا، ثلاثة الولاد ماتوا، ثلاثة البنات ماتوا. دوك اللي بقاو حيين نفرتكوهم، والطوبيس وال septième والكيران كلشي يجي فابور، وال péage ما تبقاوش تخلصوا مع الناس اللي كيديو الماكله، راه خص كلشي يبان راجل. هذه هي الفكرة ديال ال vlog، نستضفوا ضحايا ديال الحوز، ديال اقليم الحوز، الناس ديال الشلوح، البرابره، تمازيغت. حنا المسلمين العرب خوت بيناتنا، الامازيغ، مغرب واحد، ملك واحد، لا اله الا الله. نستضفوهم في بيوتنا، عفوا، نعرضوا عليهم. فهمتوا فكره؟ عندك دار، عندك بيت، عندك برتوش، عندك قصر، عندك فيلا، عندك فيرما، نعرضوا عليهم معززين مكرمين.